سهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. جبت لكم واحد l'affaire جماعة الشنطيات، جماعة اللي عندهم بحاير، وجماعه المقاولين. جبت لكم واحد l'affaire، الموتور جديد، هاي جديد جديد فيه. كون نقول لكم يا جماعة سبيقه، كون نقول لكم ما فيهاش تجي عليها. بصح انا واش نقول لكم، فيها زوج بيبان هذو مسبوقين على نظافه. بصح كون تشوفها مولاها كون يقول لك ما فيهاش سبيقه تجي عليها، كون مولاها يقول لك يا ودي ما فيهاش السبيقه تجي عليها، على خاطر نظيفة صح. افتح لي capot، الله يفتح عليك كريستيان ما شاء الله. صورتيش بقى؟ لا لا، تم الحق شيات كريستيانو رجع عندي البارح. هنا صورت ما صورت، صورت كاع ال matériel. يا حنا رانا ولاد مبارك، حنا اسمع رضي الله عنهم. شنو حنا راه النفيخ عام سنة ما كانش، كل سنة كاين نفيخ وراه حديث واحد اخر كاع. وتحية خالصة لولاد مبارك قاعدين عندهم منه. ايه ها خيرات الله يبارك. هذه راهي مازوت، قال لكم الموتور تاع الدار مفتاح مازال. قال لك هذه مشريه، امورها كاع واضحة، كلش تاع الدار. ها برونات مش مفتوحين، ها تيربو، ها والو والو والو. هات لي رقم الهاتف تشوف، هات لي رقم الهاتف. 077 077 08 08 83 83 42 42. هاي بيع بدل ولا تبيع؟ بيع بيع صح صوار. قال لكم محتاج سوار، راني نبيع فيه. ال climatisé يستني يمشي ولا سوار ذوك. كلش كلش كلش. قال لكم كل حاجة تمشي، والقافله اللي داخل في الطابلو وين تضربها تتحرك. الرواد ال série تاع رواد هاو جديد، السبيقه فيها زوج بيبان، بصح السبيقه ما شاء الله ما تبانش بلي شنو هي ثانية تاع ها بلاسين تاعها تاع لياس باق. على الاقل كون جا فيها كاش ضربه ولا حاجة الباكيطات يتنحوا، هذو الباكيطات و d'origine تاعها. المهم راهي عندنا السومه، قال لك مازال ما سمونيش، وثاني تعود موافقة سومتها، اللي يحب يعيط له عليها مرحبا به، راه في عين والسيرة ويلي الجلفه. هاي وراهي 17، قال لكم راهي 16 carte grise مباري لك. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.